السلام عليكم أعزائي الطلبة والطالبات متتبعي قناة إكسيل كوم. هذه القناة اللي كتهتم بكل ما هو معلوماتي وكل ما هو رقمي. الدرس اللي غادي نطرقوا ليه اليوم في سلسلة دروس الإكسيل هو دالة أو لا فورميل 100.c.11. لنبدأ على بركة الله. في البداية غادي نكريو طابلو. الطابلو لاكولون الأول اللي فيه هو لاكولون أ اللي فيه لي فوندور، والكولون الثاني اللي هو بي فيه المبيعات أو نوع المبيعات، والكولون الثالث فيه الكمية. دابا بغينا نعرفو كل بائع شحال كمية المبيعات اللي عنده في كل منتوج. غادي نبداو بأحمد، غنديرو ليه كوبي ونديرو ليه كولي ونجيو قدامو غنديرو إيكال ونديرو لا فورميل ديالنا إيكال 100.c.11. نسيليكسيونيو لا كولون سي نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا كولون ا نديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا سيلين ا دو نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا كولون بي نديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا سيلين بي دو نسدو القوس نديرو اونطري. نفس العملية غنديروها مع عديل، نديرو التي هي كوبي كولي ونجيو قدام عديل ونديرو لا فورميل ديالنا إيكال 100.c.11. نفتحو القوس ونسيليكسيونيو لا كولون سي نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا كولون ا نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا سيليل ا تروا نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا كولون بي نديرو بوان فيرغيل، ونسيليكسيونيو لا سيليل تروا ونسدو القوس ونديرو اونطري. نفس العملية غادي نديروها مع عبد الواحد، غنديرو ليها كوبي كولي ونجيو قدامها ونديرو لا فورميل ديالنا إيكال 100.c.11. نفتحو القوس ونسيليكسيونيو لا سيليل عفوا لا كولون سي ونديرو بوان فيرغيل، سيليكسيونيو لا كولون ا ونديرو بوان فيرغيل، سيليكسيونيو لا سيليل A4 ونديرو بوان فيرغيل، سيليكسيونيو لا كولون بي ونديرو بوان فيرغيل، سيليكسيونيو لا سيليل B4 ونسدو القوس ونديرو اونطري. نفس العملية كذلك غنديروها مع عزيزة، نديرو لها كوبي كولي نجيو قدامها ونديرو لا فورميل ديالنا إيكال 100.c.11. ونسيليكسيونيو لا كولون سي نديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا كولون ا نديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا سيليل A5 ونديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا كولون بي ونديرو بوان فيرغيل، نسيليكسيونيو لا سيليل B5 ونسدو القوس نديرو اونطري. وبهذا غادي يكون الدرس ديالنا انتهى. شكرا على تتبعكم والى درس قادم. وفي الاخير ما تنساوش تابوناو وديروا لايك وتبارطاجيو، وشكرا.